معلش. خليك مع الحاج بقى، خليك مع الحاج عشان الناس بقى. خليك معاه، شيل التليفون في جيبك. لا شو انت بس انت اشرح باي حاجه انت. لا اشرح لي ما كنت. ايه يا عم الحاج؟ يا سندوتشين. ايه يا خالد؟ انا بحاج. انا حاجه عشان امشي. ايه يا حاج؟ انا رجاله انا رجاله انا عشان امشي. انا رجاله كل واحد واحد بس. انا رجاله انا رجاله انا رجاله ثانيه واحده. انا رجاله قول لي انا رجاله. انا هو. قول لي انا رجاله. يابا الحريم ثواني يا عم بتاخد انت. ايه هو ده هو ده. ايدك اهو اصبر يا ابني انت اصبر هات يا حاج. استنوا استنى شويه يا بوبا. استنى يا جماعه خدت الله. استنوا يا جماعه استنوا يا جماعه هات واحد والناس حط لي انا عشان خد يابا خد يابا خد يابا حط يابا عشان رجال. خد يا حاج. يا عم الحاج حط لنا هنا اوعى يابا اوعى ايدك. يا عم الحاج اوعى يا عم ايدك قاعد يقول ده يا عم حاجه. اوعى ايدك حبيني يدوبنا. اوعى ايدك. نجيب واحد يا عم الحاج. اصبروا يا جماعه. هات واحد يا عمنا هات واحد يلا يا يلا كبده وانت محب. يلا اللي بعده هات هنا يابا عشان اللي بعده حط معلقه. اللي بعده اللي بعده اللي بعده ارجع ورا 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 ثانيه واحده ارجع ورا كمان شويه ارجع ورا يلا خد يا عم. يابا ارجع ورا يابا ثانيه واحده يا جماعه ثانيه ارجع واحده ورا ثانيه واحده طب ثانيه واحده انا اوعى ايدك ثانيه واحده يا حاج. اوعى ايدك هات هنا رغيف الحاج. هات هنا رغيف الحاج.